مساء الخير عليكم عرب اليوتيوب. شريت un iPad وراني نتستي فيه. Donc voilà، هاد الفيديو ما على باليش غادي تطلع ولا غير نضيع في وقتي. Donc نسيها ومن بعد نشوف لا تمشات ولا لا، ونشوف كي ندير. هيا تهلاو في روحكم، سلام. ما نعرف.